2, 3. هذا كلام بالرجاء بالخليل الغربي. كيف نقول لك اليوم ونحكي معاك ونتحداك، انت تحكي عن rap tunisien، كيف تونس كلها فساد ما فيها فساد، صحيح فيها فساد ما تبدلت فيها شيء، كان الوزراء والرؤساء من بن علي من فؤاد المحمد المرزوقي. تقول الناس ما تحبش تقرا، الناس كان جت عينها في القراية، فما ناس تيجي نشوفوها سهر على شمعة ضوايه، سهر على شمعة وطلعت دكتوراه من غير ما هبطت حتى دمعه. يا خليل الغربي نكلاسي فيك، راك اكبر جبري، تحب بالسيف تكبري، سجلت غنية على تليفونك ردت الشعب الكل مضروب فيك ويحبوك. سجلت غنية في تليفونك ردت شر البلاد تونس كلهم يعرفوك ويضحكوا عليك. هذا مش صحيح، لا عليك، راهو domaine ال rap خاطيك اكثر من يديك وساقيك، كان كلامي ما وصلكش قول لي قنديل نظف لك وذنيك. عارف كلامي يوجع كيما قال جيتو ان، خاطر الحقيقة سرجته، ما كل واحد حر في حياته.